السلام عليكم زبائننا الكرام، مثل ما عودناكم على كل شيء جديد بعبايات كاكا يمن حمود الايطالي. السلام عليكم كاكا يمن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اعرف اليوم الشتة شوية مشغول على مود التحويله مال المحل وتعبان. والله اليوم شوي مشغولين، خلينا هيك قطعة مال تمشي الوضع بس نمشي. مال مستعجل. رحم الله والديك. ما نقول مو حلو، شيء حلو يعني وسط وسط. بو حبيبي ما شاء الله، بس أبو هذا كله الكسرات. ترى هاي هم كله شغل. إي صح. اكو يحب هيك شغلات، اكو اللي انا انشره ما يحبه، بس يحب يعني بكسرات وهي شغلات. صحيح. ازدحام وهاي شغلات، بس شيء حلو. باع الايد ما شاء الله، باع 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 ايد، نشوف الايد، باع يعني شيء ما نقول راقي راقي، احسن من متوسط. رحم الله والديك. كان مصطفى احنا كل يومين تعبك هم. لا يا معود عادي. حبيبي عنواننا وين رحم الله كاكا؟ والديك حبيبي، كركوك راس جسر، ملو من عندنا القد نقول عنوان. المرة مكانه راح يصير بصف المرطبات. ايه. مو مقابله، مقابلين فتح قرطاسيه ان شاء الله.